عسلامة، Youssef Bouayed, 33 ans, fondateur de la marque Manette Panda. Mon parcours بدا في l'école supérieure de commerce, j'ai intégré l'association AIESEC. غادي تعلمت l'entrepreneuriat وقلت c'est ce que je veux faire dans la vie. Ma première expérience كانت حليت une société événementielle, une agence événementielle. غادي عملت برشا des contacts. Et d'où عرضني un ami à moi, مرة في un projet commun, قال لي je suis dans le e-commerce, c'est nouveau في تونس, c'était en 2013. قال لي هاي تجي تحل معايا un site e-commerce. قلت له pourquoi pas. Et c'était ma première expérience par خدمة réellement معناها. L'équipe بدات فيها شوية عباد, on était 3 ou 4 personnes. Et petit à petit, on a commencé à développer plusieurs sites, كل واحد فيه spécialisé. Et de là, قلت تعبت برشا معناها ديما نلوجوا على de nouveaux produits, de nouveaux fournisseurs, بدات تظهر la concurrence, بدات يظهروا les pages Facebook. كل يوم كل يوم كل يوم لوج على nouveaux produits، لوج على nouveaux fournisseurs. وليت نحب je me spécialise في un seul produit ولا une seule gamme de produits. Et كنت برشا نلوج على معامل باش نصنعوا le produit exclusif pour nous. Et là تلاقيت مع عبد، un ami à moi زاد قديم، طلع يخدم في الصبابط. قلت برجولية حاجة مش normale معناها هذا حكاية الصبابط في تونس. Je ne savais pas qu'on était معناها aussi avancé في le savoir-faire نتاعنا. فهمت اللي nous manquait le savoir. علاش ديما صبابط في تونس كانوا نقولوا مش مزيانين، مش confortables، عباد يحبوا ياخذوا صبابط من برا. قلت on doit créer la chaussure اللي يلبسها اي jeune tunisien وتبدا top quality. هذاك c'était ma devise، la qualité لازم تكون au top. عملت une association معاه، صنعنا notre première marque. On a fait un boom extraordinaire. تعرفنا برشا في تونس، la marque s'appelait مابو قبل. ومن بعد صار شويه مشاكل par rapport انا ياسر نحب ناخذ وقتي ونحب نخرج الحاجه كيما نحب عليها، وال semelle هذايا والجلد هذا، وهو من شيرته c'était plus le volume، معناها يحب يخدم، يحب يخدم معملو. Et de là قلت تو باش نلانسي روحي وحدي، ولا عندي برشا des contacts، des fournisseurs. وقفت quelques semaines، عملت business plan، درت بيه، درت على العباد. هذاك علاش ديما نقول العبد اسعى، معناها تو بعد يجي كل شيء. لقيت un business angel، قال لي هاي برا عجبتني فكرتك، هيا اصدم. كا petit à petit بدينا عملنا notre première collection de mocassins. وانا à la base نحب نعمل سبيدريات، pour moi c'était la sneakers. ملي صغار نشوف les sneakers de grandes marques، معناها عند صحابي، عند جيران، عند عباد يعرفوني في الشارع، نقول هذوما وين يتباعوا؟ علاش ما عندناش منهم معناها في تونس؟ ومن بعد فهمت علاش ما عندناش منهم، خاطر ça coûte très très cher، معناها des sneakers 400 euros، 300 euros، 200 euros، عباد ما تخلطش تشريها. جيت نلقى في تونس عندنا هذوما العباد les grandes marques يصنعوا في تونس، donc les ouvriers و la technicité عندنا منها، le savoir-faire. بعد فهمت اللي العباد ما تحبش تعطي وقت، يعني حب تو كل فيكون، حب تو فيسع ندخل فلوس، فيسع نعمل projet فيسع. قلت هيا why not، معناها نبدا انا ديقه ديقه. عملنا une collection de chaussures، de sneakers، بعد les mocassins. Ça a très bien marché، ولات la demande اكثر برشا من اللي نجمو نصنعوه. هوني on a été confronté à un très grand problème اللي هو la main d'œuvre. La main d'œuvre elle est hyper qualifiée، mais ياسر تحب تخدم ال volume زاد، معناها ذوما quelques paires وبشويه، لا اعطيني فيس، اعطيني فيس، اعطيني نخدم. Et de fil en aiguille تعرفنا على des ateliers، معناها كانوا مسكرين ولا كانوا يخدموا شويه شويه. قلنا on investit معاكم ونكبروا ونعملوا السبيدريات نتاعنا كيما نحبوا. Et de là جات مان باندا، وجاو سبيدريات مان باندا، وجات la collection de مان باندا. Pour garder cette qualité la qualité de production de matériaux ou de semelles ولا هذا الكل، معناها تحب له برشا وقت. Même les fournisseurs يقول لك انا ما نجيبهاش la semelle هذيك ال qualité gomme مثلا، نخدم انا ب une autre matière، خاطر ما عنديش شكون يشريها au final. Et de là قلت لازم صعبه، تمشي تدور على les fournisseurs، تقول له ما يسالش جرب معايا انا، تشوف كي نخدم بها انا تو يخدم بها الاخر. يقول لي هي ما كيفاش تخدم بها انت، باش يجي ton concurrent ياخذها. نقول له ما يسالش، احنا 10 ملايين في تونس، معناها le marché il est très grand، معناها نخدموا الكل. Donc هوني فهمت اللي y avait معناها ديما في مخنا كي باش نعملوا un projet في تونس كان انت لازم تكون فيه. كان يبدا في عبد داخل نخرج من ça marche pas comme ça. معناها لازم انت تخدم un concurrent. معناها je préfère vous voir انتوما مثلا تحوس ب marque tunisienne مش marque تي انا que de vous voir avec une marque étrangère. معناها une marque tunisienne نقول مادام خدمها في تونس ولبسها السيد هذاك ما نجم نعمل كيفها ولا خير منها ولا et de là la concurrence تقوي فين. Mais كي تلقى روحك ما عندكش concurrence، معناها pas de réelle concurrence، تولي ما عادش le goût معناها نتاع الخدمه ينقص. هذاك هو l'aventure entrepreneuriale، معناها فاش متمثل في le souffle، est-ce que باش تشد، est-ce que ماكش باش تشد، est-ce que باش تزيد تعمل effort اكثر. Et de là معناها de fil en aiguille بداو les fournisseurs يسمعونا وحاولوا يجيبوا معناها الخيط اللي حشنا بيه، la semelle اللي حشنا بها، النوع نتاع الجلد المدابغ. كي يشوفوك معناها tu dures معناها dans le temps، معناها خاطر ماشي يشوف en général يخدموا شهر شهرين وبعد hop يخرج من ال marché. علاش؟ خاطر يقول لك فديت و fournisseur ات ما فماش، سلعه ما فماش، client ات ما فماش. هذا الكل c'est un passage obligé pour un entrepreneur، وهذا ما جبناهش معناها من المخاخ، ما جبتوش من مخي. هذايا c'est l'histoire de l'entrepreneuriat اللي تعملت معناها، فهمت؟ C'est de garder espoir et d'essayer, d'essayer, d'essayer. معناها une petite anecdote، معناها la production الاولى نتاعنا de sneakers 80% منها مشي في الزبله، معناها كلها اغلاط وخيط غلط et عاود وعاود و avec un très petit budget. معناها on n'a pas، ما عنديش معناها ما خديتش un fonds ولا من عند بنك ولا j'ai hérité de beaucoup d'argent. فلايس مع فلايس يعملوا كدا، c'est de là من صباط ولي زوز، من زوز ولي اربعه من. C'était ça l'histoire du début de Men and Panda. Voilà. Par rapport aux défis, oui, les défis, c'est des défis quotidiens. معناها قبل ما تجيو انتوما بدرجين برك un défi، كلموني راهم يقولوا لي فما 36 paires من اللي تصنعوا راهم تضربوا وانت ما عندكش الجلد نتاعهم خاطر c'est une couleur non disponible sur le marché، لازمك تبدل تو جمله la collection تاعك، معناها تعاود tu repenses une nouvelle collection من الاول خاطر صارت مشكله في les échantillons الاولانيين. هذايا par rapport à la prod. فما des défis par rapport à l'argent. هذايا اكبر défi هو الفلوس. اللي كتبنا un projet هذايا تعيش بيه، معناها ما عندكش مدخول اخر نتاع فلوس، هذا c'est ton seul revenu انت، وما تخممش في روحك. انت تولي avec le temps معناها au fil des années ما عادش تخمم في روحك جمله، معناها تولي تخمم في العباد اللي معاك واللي وراك، اللي هما que ce soit tes partenaires اللي يخدموا معاك معناها في المعمل، اللي يخدموا معاك في البيرو، اللي واعدهم معناها تقول له جيبك السلعه هذيك ناخذها من عندك. Donc هذا كل فما un puzzle ديما في مخك وانت تبدا تركب هذا قبل هذا، هذا قبل هذا، وهذوما les plus grands défis. معناها c'est تكون في كلمتك، هذا اكبر défi، معناها تكون في كلمتك وانت ما عندكش برشا فلوس. و le défi زاد الكبير كبير اللي هو satisfaire le client، اللي هو au final باش يشري تصويره، معناها مش باش يشري صباط، ما يشوفوش، مش كيما تمشي الحانوت تمشي تاخذ صباط ولا تقيس وتجرب تقول له جيب لي. هذا شاف تصويره sur un réseau social ولا sur Google ولا sur X ولا Y، يجيه للدار يحل، وقتها اول حاجه باش يشوفها. معناها تشوفها برشا مرات نمشي livrer، تشوف le client ساعات يعمل لك يقول لا مش هذا اللي في مخي، وساعات يقول اه pour une fois، معناها يقول لك برشا pour une fois كيما شفته في التصويره كيما قدامي. Et c'est ça le défi في الاخر هو الكل، ونعملوا فيه هذا الكل باش في الاخر le client يفرح ب le produit، وهذاك la plus grande satisfaction. ساعات يصيروا مشاكل، ما مشاكل نتاع prod ولا نتاع vente ولا نتاع n'importe quoi، ومن بعد يجيك un message معناها sur un réseau social نتاع un client يقول لك merci beaucoup, vous êtes au top ولا حاجه، هذاك الكل اللي يفسخ المشاكل الكل، تقوم الغدوه hyper motivé وما على بالكش نعاودوا من الاول، فهمت؟ C'est ça معناها et de faire quelque chose، معناها de faire quelque chose de bien، وهذاك هو le plus grand défi معناها، فهمت؟ Le projet Men and Panda ما جاش ياسر pensé، جاي هو à la base جاي من l'e-commerce، مش جاي من الصباط en lui-même. اول ما عرفت الخدمه عرفتها في l'e-commerce انا، معناها عرفت اللي قلت علاش معناها نعمل في un impact environnemental كبير اللي هو باش نعمل حانوت ونبني وفي spot و en plus معناها فهمت اللي في تونس اللي ما فماش les zones de chalandise، معناها ما فماش حوانت في قصرين، في قفصه، في قبلي، في ال sud الكل، معناها ما تلقاش حوانت نتاع موضه ولا نتاع دبش ولا نتاع صبابط ولا نتاع n'importe quoi. كنا نبيعوا n'importe quoi قبل، يكلمونا des clients ساعات يعدي commande، اول ما بديت في ال commerce عندي commande نتاع تلفزه وفريجيدير وتلقاه يسكن في بن قردين، كانوا في التليفون يقولوا علاش تشري فيه معنا، معناها علاش ما تشريهش؟ هذا نحكي لك 2012 ولا 13 و 14، معناها قول لي ما عندناش هوني. معناها وقتها فهمت الحكايه اللي يحلوا لهنا في اللنهجه اللي نعرفوهم، معناها في اريانا في المنزه، tu es restreint في اريانا وفي المنزه ومحصور غادي. معناها l'e-commerce يعطيك un accès البلاد كامله، البلاد كل محلوله avec des sociétés de livraison hyper performantes في تونس. اللي هذا العباد اللي ما تعرفوش بالكدا، on a des sociétés de livraison hyper performantes، معناها في 24 ساعه تعدي commande sur le site menandpanda.com، تدخل تختار الصباط نتاعك. هو كيفاش ال processus معناها؟ تحوس sur un réseau social, تجيك une publicité, tu cliques, تلقى روحك في la page produit, تختار la pointure, تختار le modèle, بعد تختار la pointure, تهز l'acheter, تعمر un formulaire اسمه قابل ريسا, 24 heures من بعد ال colis عندك في الدار, تخلصوا كي يخلط. C'est aussi simple que ça. Et c'est de là قلنا c'est une révolution. معناها اول ما عرفت الحكايه en 2013 قلت علاش مش العباد الكل تخدم هكا؟ واول ما بديت العباد في بالهم هوايه, نقول له نعمل في l'e-commerce, يقول لي اي ما على جنب باش تعمل؟ لا انا نخدموا بالكدا, انا 18 في l'équipe, راهي خدمه معناها. اه oui, c'est cool. تو معناها ضحكني كي وليت à la mode مع l'e-commerce ولا à la mode في تونس. نقول لهم كي كنت نحكي لكم 2013 و 14 معناها c'est l'avenir. وما devise في الدنيا شنيا؟ نغزر اللي اقوى مني اللي هما البلدان كيما فرنسا كيفاش عايشين، ونقول هما juste سابقينا بشويه عباد. معناها اللي يعملوا فيه هما احنا باش نعملوه d'ici 10 15 معناها ما لازمش عبد يخمم ياسر معناها et adapter le produit نتاعك le marché نتاعك. معناها انا صباط كي مش نعملوا هذايا qui coûte معناها في حانوت avec estampillé ماركه اخرى il coûtera 200 ولا 300 euros، مش نبيعو انا في تونس 200 300 euros. عندي une main d'œuvre qualifiée مش غاليه برشا، عندي des matières premières كيف كيف يتصنعوا في تونس، المدابغ توانسه، جلدنا تونسي، معناها كيف كيف مش غالي برشا. تجي تشوف تلقى روحك تعمل le prix juste، معناها تبيع صباط entre 150 و 250 الف، c'est abordable, top qualité، معناها ما qualité optimale كيما اي ماركه كبيره تشوف في العالم كيما باش تلبسها لهنا et ça va marcher. معناها خاطر من الاول قالوا لي كيفاش صباط 200 الف تبيعوا على الانترنت؟ C'est impossible. معناها قولوا راهو العبد راك تشوف حاجه باش تعرضوا باش تكليكي باش تجبدوا باش يشريها، معناها c'est pas très difficile et c'est ça. معناها c'est ça في الاخر اللي faire les choses bien, faire un bon produit, le bon produit au bon prix au bon moment. هذا ma devise في الدنيا. Et c'est tout. Pour les nouveautés, on a préparé une nouvelle collection في ال confinement بحكم عملنا المعمل نتاعنا قريب للداري، donc كنت نجم نخدم نمشي على سقايا ب une équipe restreinte. عملنا une collection de sneakers باهيه برشا. وكيفاش عملنا هذا؟ نحب نفسروا كيفاش عملنا la collection، مش juste من مخاخنا ولا من inspiré من برا، ب les clients تاع العامين اللي خدمناهم الكل. هذايا راهي ما عجبتنيش، راهو هذايا قلقتني، راهو هذايا كريق الاخير، راهو فما مشكله صغيره في ال souplesse، راهو ال semelle هذاك راه. Et de là تلمينا الكل معناها avec les modélistes, le bureau d'études الكل، de fil en aiguille نلقاو روحنا عملنا une collection de sneakers باهيه برشا. Et aussi on va lancer à partir d'octobre prochain la collection pour femmes, Men and Panda for her, pour femmes. Ça va être la nouveauté pour nous. On va passer de l'homme à la femme et avoir la vraie gamme complète entre sneakers, bottines, mocassins, hommes et femmes. الحاجه اللي فهمتها اللي تعلمتها من l'entrepreneuriat الكبيره اللي مش كان كيفاش تعمل فلوس ولا كيفاش تجيري équipe ولا هذاك الكل تتعلموا، كل واحد طريقته كيفاش يخدم وكيفاش تعمل مع العباد. اكثر حاجه تعلمتها اللي لازم تبدا عندك سوفل. راهو سهله الثنيه هي، انت لهنا عندك objectif تحب تخلط له لهنا، تعمل flèche، تحط les milestones نتاعك étape par étape، تطرش، ما عادش تسمع كلام حتى حد وتقدم توخر، تقدم توخر، لين في الاخر sûr مادامك متاكد من فكرتك من اللي تعمل فيه باش تخلط وين تحب في الاخر. C'est simple que ça. معناها كل صباح نقول البارح ما خيبو، اليوم محلاه، وان شاء الله غدوه خير وكا.